السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم في مطبخ ام ميمي راح نديروا مع بعض، نديروا بوراك في ال four، يعني اقتصادي خير من يعني نضلوا نقليو فيه في الزيت. نبداو بسم الله. عندنا المقادير، راح ندير الخلطة اللي راح ندير بها البوراك. عندنا لهنا فنجان، انا نكيل بالفنجان هذا، اللي عندها كمية كبيرة تزود. حندير كمية فنجان زيت، نزيدو فنجان حليب هكذا، نزيدو معاه كاس ماء، عفوا فنجان واحد اخر تاع ماء. درنا فنجان زيت، فنجان حليب، وفنجان ماء. خلطوا الخليط هذا مليح. نزيدو شوية ملح في هذه الخلطة، خلطوها مليح ونحطوها بديه. نبداو على بركة الله. لهنا البوراك لازم تشوفي النوعية اللي تكمشيها هكذا وما تطرطقلكش، ها كما راكم تشوفوا نوعية مليحة. انا نشري هذا بريك. نبداو على بركة الله. نحطوا البوراكه تاعنا لهنا، ندهنوها بهذه الخلطة، تدهنيها مرة، نبداو كمشوها هكذا كما راكم تشوفوا. نحطوا هذا على هذا. راح نديروا الحشوه تاعنا، حشوه اختيارية اللي عندك. انا لهنا غليت حبه بطاطا وعندي شوية viande hachée، خلطتهم. نديروا فوقها شوية فرماج، نقلبوا الجهة هذه اللي منا هكذا، نزيدوا هذه اللي منا، تحكمي هكذا، تقلبي خطره فريدة، تقلبي هذا اللي منا، ها نستفو. رايحة نعاود ندير معكم واحدة اخرى، ندهنوها بالخلطه اللي درناها هكذا. نبداو نحكمو منا وتكمشي هكذا، تحطي هذه فوق هذه، يعني الشكل هذا يعتمدوه يعني الاتراك. يعني انا حبيت ندير الشكل هذا، حبيته يعني جاني مليح. نديرو شوية فرماج، نديرو هاد الجهة من بعد هاد الجهة، وتطبقي هكذا، تقلبي هذه هنايا، ها هي. بعد ما كملنا البوراك تاعنا رايحين ندهنوه بالبيض، عفوا صفار بيض، ما ديريش يعني الابيض معاه، ندهنوهم هكذا. بعد ما دهناهم بالبيض رايحين ندربوا عليهم شوية سينوج. ثاني السينوج اختياري، اللي تحب السينوج دير واللي ما تحبش ما ديرش، تخليهم هكذاك. دوكا رايحة نديرهم في ال four يطيبوا، نشعلهم من تحت. بعد تشوفيهم كي تشوفيهم نشفوا من تحت، بداو يصفاروا، واللي شعلينهم من الفوق باش يحمروا. نرجع لكم في طبق التقديم ان شاء الله. هاني رجعت لكم بعد ما طاب البوراك تاعنا، هاني حمرته من تحت وزدت حمرته من الفوق، يجي خفيف ما يجيش ثقيل هذاك اللي نقليوه في الزيت، لانه يجي خفيف ويجي يتقرمش. تحبوا نقسم لكم حبه، ها شوف يجي يتقرمش، يجي سخف. شهية طيبة.